عسلامة الناس الكل، عسلامة عسلامة، مرحبا بكم إن شاء الله. تكونوا في ألف خير يا ربي، وإن شاء الله يا ربي. Cette formation sera donc bénéfique وتنفعكم. Donc نقدم روحي أنا ملاك خبفاني. Donc j'ai 29 ans. J'ai fait des études en commerce international. Donc ensuite j'ai fait des études en administration des affaires. Entre-temps, j'ai perdu mon père, Allah yarhamou wa yarhamou. Donc ensuite j'ai débuté, j'ai fait des travaux, j'ai fait des boulots, donc j'ai fait du porte-à-porte, j'ai fait j'ai fait une prospection porte-à-porte, j'ai fait une prospection téléphonique, j'ai travaillé beaucoup de choses en fait. لقيت روحي مانيش ناخد في حقي يعني نبيع في دي برودوي دو فالور ومانيش ناخد في حقي جملة نبيع في لي بانو سولير نبيع في je vends les kayaks les bateaux mais entre temps on ne donne jamais une commission كاملة يا اخي قررت باش نعمل على روحي ونخدم وحدي حتى كان من الاول ما فماش مربوح. نعرف اللي اي بروجي من الاول ما فيهوش برشا مربوح مي جي ديسيدي باش نبدا في الماركتينغ دو ريزو. عندي 5 سنين وانا جزيت باش ندخل مي اون فان دو كونت جات الكورونا قلت مالك il est temps de changer. Donc j'ai débuté ou بديت ودخلت و maintenant je suis animateur junior. Donc توا نحب نحكي لكم على une formation اللي هي qui est très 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 importante. Donc اليوم الفورماسيون نتاعنا هذيا متوجهة للشيف دو جروب. باش نوريكم كيفاش يعني تحكيو مع لي بروسبي جدد نتاعكم. دونك اول ايتاب تعملوها دونك اول ايتاب نعملوها لي بروسبي نتاعنا جدد يعني نهنيوه نحكيولو على أهمية البروجي هذايا أهمية البزنس دو ماركتينغ دو ريزو. وبالحق on le félicite ونقولولو راك انتي دخلت في الوقت المناسب اللي هو باش يكون ليك مربح برشا برشا. ثاني حاجة دونك نحكيولو على لو سيستيم متاع الخدمه متاعنا في اي مجال وفي اي خدمه. دونك فما ان سيستيم دو ترافاي نحكيولو على لو سيستيم متاعنا. نحكيولو على لي جروب لي شيف دو جروب. نحكيولو على يعني لي فورماسيون اللي يصيروا غراتويت ولازم تطبيقها بيان سور. نحكيولو على اهميه تطبيق لي فورماسيون اللي يصيروا اهميه دونك لا دوبليكاسيون يعني لازم زادا هو كان دخل شريك جديد نحكيولو لازم الشركاء جدد زادا يدخلوا يتفرجوا في لي فورماسيون هذوما واهميتهم. دونك نحكيولو زادا على لو سيستيم دو ترافاي كيفاش عنا لو ميتينغ فيرتوال اللي عنا فيه نحكيلو على زوم لابليكاسيون زوم خاطر فما برشا عباد ما يعرفوهوش. دونك نفسرولو باش يبدا هو يعني حاضر ويفهم ويعرف دو كوا يساجي. دونك نفسرولو هذايا الكل ونحكيولو اللي نحكيولو ونقولولو اللي زادا فما des présentations de business اللي يصيروا 3 fois par semaine. نفسروا له les coachs الكبار نحكيوا له عليهم نعرفوه بالطاقم متاع اللي يخدموا معانا الكل. نفسروا له اللي هما معناها سي غراس ا او اللي قاعدين ننجحوا سي غراس ا او اللي قاعدين نقدموا. دونك هذايا هو. ensuite نحكيلو على ادوات العمل متاعنا اللي تتكون في دونك سمارت فون تليفون يعني لازم يكون سمارت تبدا فيه بلاي ستور باش ينجم يتيليشارجي لابليكاسيون زوم باش ينجم يحكي بالماسنجر باش ينجم يعني يتعامل معنا خاطر احنا معاملاتنا الكل ديجيتال دونك بالتليفون. دونك فريمون سي بريمورديال دافوار ان سمارت فون. نحكيولو على اهميه الكتالوج واهميه الكونيكسيون اوسي. لا كونيكسيون elle doit être en bonne et due forme. دونك هذايا هو. ensuite نحكيو على نحكيولو العلاقة بينك وبين
معناها بيني وبين شريكي جديد كيفاش لازمها تكون، يعني نحكيوله نفسرولو اللي راهو اي عبد باش يدخل مع جديد لازم تكون علاقة متينة مع بعضهم، علاقة يعني علاقة جيدة، يعني لازمها تكون خاطر باش نتعاملوا مع بعضنا يعني à long terme. Donc elle doit être en très très bonne en bon état notre relation لازمها تكون. ensuite نفسر له نحكي نحب نقول له اجا شريكي نحب نفهم منك وقت اللي تبدا انت في الداون نتاعك وهذا يسير على العباد الكل، كيفاش تحبني نتعامل معك؟ اسكو تحبني نجيك يعني نحكي معاك نطلعك او بيان تو فو تحب تقعد وحدك، والا اللي تحب انت نفهموا علاقتنا كيفاش لازمها تصير، وهذاك اللي باش يخلي علاقتنا تدوم وخلي نجاحنا يزيد يكبر. دونك حاجة أخرى نحكي له نقوله انت توا وين ترى روحك في البزنس هذايا في الMLM، كيفاش ترى روحك à court terme à moyen terme et à long terme، حدد لي لي زوبجيكتيف نتاعك باش كي انت يصير لك يعني دونك تنقص في الغضمة نتاعك نجيك نقول لك راهو يا شريكي راك ماكش باش تنجم توصل للنجاح نتاعك وانت تتعامل هكا. وكانك فريمون تزرب برشا برشا في البزنس وماكش قاعد تستعمل في لي بون ميثود، زادا نجيك ونفسر لك ونقول لك راهو يا شريكي راهو زربة برشا، لازمك تستعمل زادا لي بون ميثود لي بون زاستوس ونعطيه لي زاستوس. وكان ما نجحش نعيط له نقول له يا شريكي اجا نقعدوا مع بعضنا نفهموا، نعطيك شنو اللي يتماشى مع البيرسوناليتي نتاعك، نعطيك لي زاستوس اللي مشيت معايا انا بوتيتر تنجم تمشي معاك انت، نلقاو حل اجا معناها نشوفوا شفما وش ما فماش. دونك ensuite نحكي له على الشيك دو 450 دينار. لو شيك دو 450 دينار هذايا دونك نفسر له اهميته واهميه لا دوبليكاسيون تاع ال 450 دينار. دونك نفسر له كيفاش ينجم يبيع زاده 450 دينار في معناها au bout de maximum une semaine ينجم يبيع 450 دينار. نعطيه mes astuces mes propres astuces اللي مشاو معايا. Je vais parler par exemple à mes astuces. Donc j'ai vendu l'Instagram, je faisais des vidéos كل صباح كل عشية ولا في الليل زادا. انتي والبرودوي كان c'est un produit du jour je fais pour le produit du jour, كان c'est un produit de nuit pour les crèmes par exemple, pour les gels nettoyants et tout. Donc c'est des méthodes اللي يخليو le produit يتباع facilement. نحكيله نفسرله وهو نخليه يقرر في الاخر. donc ensuite نحكي له على لي غراد او الغراد اللي هو انيماتور جونيور كيفاش ينجم يطلع au bout de un mois 1000 معناها باش يخلص يعني هو سي 1200 دينار لو غراد، كيفاش ينجم يدخل هو يعدي شاك نتاعو. Et ensuite il essaie de faire la duplication du chèque avec deux prospects دخلهم جدد 450 dinars 450 dinars هكا ينجم يطلع facilement vraiment. donc فيهش ينجم vraiment facilement au bout de un mois un grade هذاك يطلع فيه facilement avec une très bonne duplication مع استنساخ جيد. donc ينجم يطلع بإذن الله bien sûr. donc بعد نحكي له على تقنية المهارات التسويق الشبكي اللي هي donc قائمة الأسماء اللي لازمها تكون vraiment لازمها تكون موجودة. قائمة الأسماء c'est parmi les outils de travail primordial vraiment. معناها لازم قائمة كبيرة زادة، مش منحكيوش متاع قائمة متاع 100 لا، لازمنا on essaye l'entourage الكل نكتبوه l'entourage الكل، حتى من العطار حتى من الحماس حتى من انا باغ اكزومبل هذايا مونوبري هذايا. دونك الكل الجيران الاصحاب
حتى عباد تولي ما تعرفهمش تكتبهم المعارف جدد باغ في حجامة ولا في صالون دو كوافور ولا صالون دو تي تعرف عباد جدد دونك هذوكم زادا تو لي نوت تستحق لهم لي سيرفور لي بيرسون كو تو كوني الكل لازم يكونوا في القائمة متاعك والقائمة هذيك راهي باش تخليك تنجح برشا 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 دونك المهارة الأخرى اللي هي دونك التشويق والدعوة بيان سور وسرد القصة الشخصية هذه سي بارمي لي معناها حاجة كي زيادة بريمورديال سرد القصة الشخصية ensuite لازم يتعلم يعمل معناها أنا نعلمه يعمل عرض المشروع متاعه ودونك نعمل معزوم نحاول اني نرد البروسبي متاعي اوتونوم نعمل له مرة 2 3 4 5 عرض مشروع كي نحسه وانا فريمون الي كابابل وقتها يولي يعمل عرض المشروع متاعو فاسيلمون دونك نأطر شريكي نحاولوا نقولوا له راهو كي تدخل راك باش تأطر شريكك جديد لازمك فريمون تأطره لازمك تعطيه المهارة اللي تتعلمها لازمك